كعبتين بصل حار عظم، 100 جرام جبن مالح، المالح البنين مش الشطر شطر، شيشة تابل، شيشة فلفل أكحل وشيشة فلفل زين. باش نشري زويز كيلو فلفل، كل واحد هذا على كيفه، حلو بقلوطي موزوز، نتوما واش تستحملوا حق. باش ناخذو شطير باش نقليوه وشطير باش نحضروه للحشو. واللي باش نقليوه واللي باش نحشيو في وسطه يعني نختاروهم بالقرن بالقرن، هكا يبدا لخشين ما يطيبش ولا جيد ما يتحشيش، يبدا متوسط. وبالخصوص اختاروهم مستويين باش يتحشي من داخل مليح، ما يقعدش تفارغ. تو ناخذ شطر الفلفل اللي باش نقصوه، ما نحنا قلنا الفلفل باش نقسموه على اثنين، شطر باش نحشيوه وشطر باش نحشيو فيه. باهي باش ناخذ توا شطر اللي ما يهمناش فيه، طويل عريض، باش نقصوه طريفات طريفات، نقصو معاه المعدنوس والبصل وطريفات اللحم ولا السكالوب اللي عندنا، فوحوه حطوهم في طنجرتنا، خليوهم يسيبوا على الغاز حكاية سويعة سويعة ونص، هاكا عينكم ميزانكم، لين كل اللحم ولا السكالوب يطيب زبدة. خليو طنجرتنا على شير ونمشيو هاك الفلفل اللي باش نحشيو فيه، نغسلوه مليح بعد نقعروه من فوق من جيبة الزراع اللي كنقعروها مليح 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 مليح، نحيو الزراع على شير، وتبدا الدورة واضحة نظيفة باش نحشيو فيها بعد براحتنا ما نتعطلوش. طاب شكل الحشو متاعنا نهبطوه من الغاز، نخليه يبرد شيش، بعد نرحيوه ولا نهرسوه، يبدا هابط زبدة، هو في الحالتين يترحى ولا يتهرس، ما يشتلكمش يديكم يعني. ونخلطو بالجبن والعظام، هكا نتوما عينكم ميزانكم، لازم ما يبداش يبس ولا يبدا جاري، هكا ندردر. توا نجيبو قريناتنا حضرناهم وغسلناهم وقعورناهم، نجيبو مغرفة صغيرة مش كبيرة، صغيرة باش الفلفل ما يتهلكش، ونبداو نحشي بالقرن بالقرن، نحطو الحشو بالمغرفة، بعد نقلبوه وندخلو الحشو لداخل براس المغرفة بشوية بشوية باش القرن ما يتهلكش، باش الحشو يهبط مليح. مادام نحنا قدو في الجرينت متاعنا نحطو الزيت يحمى، دوب ما نسمعوه يتشتش نهز بالقرن بالقرن ونحطوه في القلاية على راسه بالمقلوب هك. علاش؟ باش يعملنا كالشابو العزيزة الغالية هذيك اللي تبدا هكا غامقة هكا وتتقرمش من بعد. نحطو القرن على راسه، خليوه يشد روحه مليح، يتقليه هكا من فوق، وبعد نتكيوه على جنب، نعبيو القلاية متاعنا، نغطيوها، نخليه يتقلى سلة سلة باش يطيب من داخل. واللي يحب ينجم يحضر معاه شيشة صوص طماطم باش يلقاو الأولاد باش يعديو مع الفلفل. كان حبيتو دشتو شوية كعبات بطاطا، نحن حلينا خص مقلي وحلينا كملوها على قاعدة. كهو عاد جبت الفلفل، نجيبو كالعادة صحين كبير مفرطح، نحطو الصوص في الوسط وندورو بها جرينات الفلفل المحشي والبطاطا. أول ما يذن سي علي البراق هاك اسرق شابو متاع الفلفل وذوقوا القلي، مشيش تفرطسهم الكل عاد.